السلام عليكم. اليوم تنرجعوا بواحد الموضوع جديد اللي بزاف منكم تتسولوني عليه، وهي الاختيار ديال الالوان ديال الصباغه في قلب المنزل. عمركم دخلتوا لواحد الغرفه وشعرتوا بعدم الارتياح حيت الالوان كانت مجهده بزاف وغير مناسقه؟ داكشي علاش الالوان داخل المنزل مهمه جدا. يمكن لكم ايضا إلا دخلتوا لشي غرفة أخرى بألوان خفيفة دي كولور باستيل تحسوا بارتياح، لأن هما الألوان متعلقين بالمزاج ديالنا، وكاين دراسات كثيرة على لا بسيكولوجي ديال لا كولور. هو اللون ما تيأثرش فقط على الغرفة اللي مخدوم به ديك اللون، تيأثر أيضا على الاحساس ديالنا ملي كندخلوا لذاك الفضاء ولا داك الغرفه. ملي تنشوفوا لو سيركل كروماتيك ولا دونك عجله الالوان تيبان لنا بان كاين الوان دافئه بحال الاحمر، الاصفر او الليموني، وكاين عاوتاني الوان اللي هي بارده بحال لو فيولي، الازرق ولا الاخضر. دونك هاد الالوان اللي هي دافئه c'est des couleurs qui sont stimulantes et énergisantes. ما يمكنناش نستعملوهم في الفضاءات كاملة، وبالعكس ديالها الألوان اللي هي باردة elles sont signes de méditation de relaxation. داكشي علاش كيتستعملوا بزاف في لي زيسباس باغ اكزومبل دو نوي، لي شامبر ا كوشي ولا لي سبا اللي خصهم جوستومون لا ريلاكساسيون. اليوم كاين في لا بانتور ديال لا ديكوراسيون دانتيريور اختيارات كثيره، والواحد بزاف د المرات ما تيعرفش منين يبدا وما كيعرفش الاختيار اللي خصو يدير. انا غادي نعطيكم نصائح عامه اللي غادي تساعدكم باش تختاروا الالوان ديال الصباغه الداخليه. لا ريغ نيميرو 1 هي سو بازي سور ليكزيستون. الواحد يعتمد على شنو عنده ديجا في الدار، لو سول كي داير، لون ديال الجليج، الاثاث اللي عندنا، الزرابي، لي بياس دار، لي تابلو. هادشي كلشي غادي يساعدنا باش نختاروا اللون ديال الصباغه اللي غادي تناسب l'intérieur ديالنا. لا ريغ نيميرو 2 هي لا لومينوزيتي ديال لا بيس، دونك الاضاءه ديال الغرفه ولا ديال داك الفضاء اللي غادي تخدموا. ما نساوش بان الاضاءه عامل مهم تيأثر على اللون. الا كانت لا بيس سومبر دونك ما تيوصلهاش الضوء ديال النهار، الواحد احسن يلعب على الوان دونك خفيفه. الا عاوتاني كانت لا بيس اون بيس تري لومينوز، الواحد يمكن له يزعم ويخدم دي كولور ان بتي بو بلو سومبر. لا ريغ نيميرو 3، ما تنساوش بان اللون اللي كتشوفوه في لو كاتالوج دو بانتور ماشي هو اللي غادي يصدق في الحيط، حيت ديجا لو سوبور il est différent. Les échantillons اللي تتشوفوا sur les catalogues, la peinture elle est appliquée elle a du papier, alors que là elle est appliquée sur un mur. donc الواحد ما يعولش بان اللوان يكونوا متناسقين. وحاجه اخرى، الالوان اللي غادي تشوفوا في الحيوط ديال الدار ديال شي اصدقاء ديالكم ولا ديال العائله ماشي هي، يمكن ما تصدقش بحال اللي غادي ديروا عندكم، حيت الاثاث ديالهم مختلف، الاضاءه ديالهم مختلفه. دونك الواحد خصو il faut qu'il prenne tout ça en compte pour pouvoir faire le choix ديال la couleur. La règle numéro 4 هي les échantillons. Il ne faut pas hésiter à faire des échantillons. الواحد يختار واحد 3-4 د الوان ويجربهم في الحيط قبل ما يدير اي اختيار. دابا غادي نعطيكم نصائح ديالي انا بيرسونيل. الا ما بغيتوش تعودوا صباغتكم كل عامين ولا 3 سنين، الواحد احسن يمشي على دي كولور نوتر، دي بلون، دي زيكرو، ايفوار، كريم، دي غري كلير، اللي غادي يمشيو في اللي كنصحنا الواحد يديرهم في الدار كامله باش تكون اون يونيفورميتي في لا ميزون و اون هارموني.
انا ما تنقولش بان لي كولور فيف ولا لي كولور سوتنو ما نستعملوهمش نهائيا. الواحد يمكن له يخدم بهم في لي زيسباس ديال لا ميزون كي سون لي باغ اكزومبل لي موان اوتيليزي، ان كولوار ان هول دونتري. ولكن كاين دي بوتيت زيكسيبسيون الواحد يمكن له يزيد اون توش دو كولور. باغ اكزومبل في ان مور ديال لا تيت دو لي، ou bien في ان مور في لو صالون. ولكن الواحد ما يكترش الاحسن الواحد يمشي على اون فريمون اون كولور نوتر. في السوق ديال اليوم كاين بزاف دابا ديال لي بانتور ديكوراتيف، لي بانتور بريانت ايريزي فيهم لي بايات افي بيتون. الوغ moi ce que je conseille c'est que الواحد يستعمل هاد لي بانتور ديكوراتيف comme du papier peint، ما يكترش منهم، يمكن له يستعملهم في ان سول في ان بانو في ان مور مي با توت لا بيس، حيت سا يمكن سا في ليفي كونترير، سا شارج ترو. الواحد ملي تيكون في ليتاب ديال لو شانتيي دونك في ليتاب ديال الكوبس الصباغه اكسيتيرا تينسى بان من بعد غادي يجي الاتات، غادي يجي لو موبيليي، غادي تجي لا ديكوراسيون، et c'est tout ça qui va habiller la maison. Donc تنقول انا الواحد حسن يبقى على des peintures avec des couleurs neutres et claires qui vont illuminer la maison. تنتمنى بان هاد لي كونساي غادي ينفعوكم. إلا عندكم des questions, n'hésitez pas à m'écrire sur mon compte Instagram ou sur ma page Facebook ou à me laisser des commentaires. شكرا لكم.